Say what I think. Say what I think. Say what I think. I'm a complete individualist. I'm against communism, capitalism, fascism, Nazism. I'm against everything and everybody. I hate my fellow man. كيم، مرحبا. عسلامة. للي ما يعرفوكش راه قدم لنا روحك. كيم alias MKT، designer graphique و calligraphe ونخدم زاد street art. كان تحكي لنا اليوم في Vertige Graphique شنو عملت؟ بالنسبة ل l'événement، c'est un événement extra بالنسبة لي انا، خاطر هذه ثاني مرة تصير في تونس مع les associations هذوما. Bon، مع l'open art مازالت جديدة، خاطر هما les membres هما بيدهم، معناها كانوا في association واحدة أخرى وبدلوا. عملناو الخدمة مع بعض. مع بعضهم، صحيح. ال blaze اللي كتبتها هي Inkman بال calligraphie، واول مرة معناها اخترت باش تكون على ال dimension هذيا على الحيط et c'est tout. Le support اول مرة aussi grand معناها تخدم عليه؟ اول مرة يعني، ما مستانس معناها بلي handmade على الاوراق وكل، déjà حتى كيما تشوف sur Facebook وكل. Donc ça va، بالنسبة لاول مرة ça va، معناها عطات ما عندها وما زالت ناقصه معناها شوية خدمة بحكم اللي ناسيل معناها نخدموا بها ثلاثة من الناس. ما يسالش، كل مرة تبدلوا على بعض. باهي، كان تحكي لي على le style تاعك، علاش c'est quoi ce mix ما بين العربي وال français وال Bon، بالنسبة لل style، من الاول خممت كان باش تكون calligraphie arabe، معناها حاجة نتاعنا احنا. من بعد كي جيت نشوف معناها في ال style خذاوها déjà. كل لا، مش خذاوها، ما خليها معناها لما لا معناها je pratique على الاوراق الكل، ماهيش calligraphie arabe موجودة من قبل، معناها مش نتاع حتى حد. تحية لا اي، بس بالطبيعة الخويا السيد معناها وكل. Bon، هو c'est pas un mixage معناها ما بين ال calligraphie arabe وال latin، mais تنجم تقول ماخذ شوية في ال fluidité نتاع les lignes والكل، surtout كي باش تخدم معناها ب les lettres gothiques وتخرج هكا les lignes معناها les traces نتاع ال calligraphie arabe باش يبداو هكا معمولين الكل. Peut-être كان جاي مش تونسي يخدم فيهم رانا ما نقولوش qu'il y a cette âme هكا بتاع la touche العربي. يمكن. باهي، واليوم انت مازلت ما كملتيش خدمتك هذه، وقتاش بتكمل؟ Bon، اليوم jeudi، مازالت vendredi، samedi. يمكن vendredi العشية تكون كامله، samedi كا grand max معناها. Normalement باش نعاودوا نطلعوا عليك راه. ان شاء الله. نكملوا نشوفوا كان كل شيء في الوقت اللي يعطيك الصحة. Merci. Merci, à très bientôt. Bonne chance pour vous. Merci.